مغناطيس بيفتح القفل. هنشوف مع بعض الكلام ده حقيقي ولا لا، لان انا عايز اقفل الخزنه يا جماعه اللي انا عاين فيها الالعاب بتاعتي. دلوقتي يا جماعه جاب قفل، بس ده قفل صغنطوط خالص، يعني ده ممكن يتكسر، بس تعالوا نعمل عليه التجربه. عم حماسه دلوقتي قفل القفل زي ما انتم شايفين، جاب المغناطيس. طبعا ده طالبه من امازون. ايوه من امازون. ده عيون دي ولا مغناطيس؟ لا ده مغناطيس يا جماعه، المغناطيس الصغير ده. طبعا انا هقدر اطلبه بكل سهوله، بس تعالوا نجرب مع بعض ونعد يا جماعه من 1 ل3. 1 2 3. هوب فتح القفل. كله يا جماعه يعمل لايك وهجربها لكم. واو.